بنت الايه، هو السفر بيحل كده؟ ولا انت صادقه ده الجواز؟ طب ما انا متجوزه، مش حلو عليه. لا، اصل الجواز ده حسب. في جواز بيخلي الواحده كده عامله زي الكلوب، بتنور بتبرق بتطلع لي كده حاجه جميله قوي. وفي جواز بيخلي الواحده عامله زي اللمبه السهاري، مش عارفه شكلها عامل ازاي. وفي جواز مهبب زي لمبه الجاز بالظبط، بتبقى الواحده عامله كده. ايه المسخره دي؟ مش في شغل؟ انت ايه اللي جابك هنا اصلا؟ انت ما بتحرمش؟ اتفضل بره المستشفى. ممكن حضرتك تديني الموبايل دي واحده بس اتفرج على الصور وارجعهولك؟ لو عايز تتفرج على الصور تغدينا احنا التلاته وتديني 100 جنيه وكارت شحن. ماشي، هديك كل حاجه بس هات الموبايل. انت بتبص لي كده ليه؟ مش ناويه بقى توافقي؟ اوافق على ايه بس؟ انت مجنون. سيبك من ابو هيبه ده، ان انا بحبك يا نانا. موافقه بقى تتجوزيني؟ موافقه. تحب اكشف عليك؟ يا ريت تكشفي، طبعا تكشفي. طيب نشوف بقى قلبك هيقول لي ايه. قلبي هيقول حاجات كتيرة قوي. قلبي هيقول بحبك قوي قوي. اديني بقى السماعة اسمع قلبك بيقول ايه هو كمان، عشان مهم قوي تسمعي كل حاجة. تسمعي القلب، تسمعي العين. قلبي يا نهار اسود، فين يا عم؟ طبعا مش هقول لحد والله. يا جماعه انا الدكتور وليد، يا جماعه عيب والله، عيب. ده اتجنن رسمي. الدكتور مدير المستشفى دخل عليه لقاه. الظاهر لما شاف الصور جننته زياده.